صراحه وصفه خطيره وزوينه وطبيعيه وصحيه 100%، احسن من اي حاجه ديال برا تعطيوها لوليداتكم نتوما مرتاحين البال ديالكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. هذا النهار ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفه اللي رائعه وغزاله، كنستعملها لداري كنستعملها لوليداتي بزاف، حيت صراحه فعاله من الاستعمال الثاني ولا الثالث، يعني كتلقاي واحد النتيجه وكتشوفيها. بالنسبه للوصفه ديال اليوم نستعملوها للسعال او الكحه اللي كتقيس الدراري الصغار او لا حتى الكبار. بالنسبه للوليدات ديما كنستعملها لهم، ما كنحاول ما امكن ما ناخذ لهم شي حاجه اللي على برا. صراحه كنحاول نستعمل شي حاجه اللي طبيعيه وصحيه لهم في نفس الوقت. فلا داعي اننا نشريو ديك الستيرويات، صراحه ما كتكونش شي نتيجه. انا ما خليت ما شريت لوليداتي، جربت جميع الدوايات، صراحه ما كتكونش واحد النتيجه، قليل فين كتكون شي نتيجه. اولا بعض المرات ملي كتشدهم الكحه في الليل ما كيكونش يعني في الليل معطل الحال، يعني في منتصف الليل كيكون صعيب اننا نخرجوا ناخذوا الدواء في ديك اللحظه هذيك. يعني في ديك اللحظه نقدروا نديروا شي حاجه بسيطه لوليداتنا غير في الدار. بالنسبه بلا ما نطول عليكم الفيديو، كما كتشوفوا معايا هنا زويته بلديه راكم عارفين يعني يعني الصحيه بزاف وزوينه. كما قلت لكم زيت العود صراحه شي حاجه اللي كنستعملوها لاي حاجه، راه صراحه معجزه ربانيه عطاها لنا الله سبحانه وتعالى. يعني شي حاجه اللي كناكلوها عادي جدا. بالنسبه لي انا عندي بزاف ديال الطرق ديال زيت البلديه اللي كنديرها لوليداتي. بالنسبه للطريقه الاولى اللي كتكون فيهم الكحه، كنحاول نسخن واحد المعلقه بحال هكا، يعني معلقه كبيره، كندف فيها غير شويه ونشربها لهم. الا بغاو يشربوها راه مزيانه، اولا كندهنها لهم الصدر ديالهم ونغطيهم مزيان وينعسوا، ولكن يكونوا ناعسين في الفراش ديالهم، ما يوليوش يخرجوا من الفراش ديالهم وما يوليوش يعني يشربوا الماء. هذه الوصفه الاولى هي صراحه فعاله بزاف. ملي كنكون عكزانه كنديرها لهم صراحه، يعني كدير المره الاولى والثانيه والثالثه، وصراحه راه كيبان لي النتيجه ديالها على الدقه الاولى. بالنسبه الطريقه الثانيه، كنجيب الزيت البلديه بحال هكا وكنزيد عليها هذا المكون هذا هنايا، هذه الثومه حكيتها مزيان باش كتطلق ديك الماء ديالها. كنديرها على هاد الزويته البلديه ديالنا، كنديرها هكا ونخلطها وكنخليها تقريبا نهار كامل، او الا كنت مجربه بها نديرها في الصباح ونخليها. المهم على الاقل تكون واحد 4 سوايع او اكثر باش كتطلق ديك الماء ديالها حتى هي كتفاعل لينا مع الزيت. صافي كنخليها هكا كترقد، وكنبقى كنعطي لوليداتي لا قدو يشربوها، يعني كتعطي لهم غير ديك الزويته، كتصفيها مزيان، كتعطيهم ديك الزويته بحال هكا، كتكون طلقات نتوما ديك المفعول ديالها وديك الجهد ديالها. صافي كنعطيوهم غير هذيك المعلقه الزويته يشربوها في الصباح وفي العشيه، يعني ماكسيموم واحد 3 ديال المعلقات في النهار، اولا قديتو يعني في الليل من الاحسن في الليل. صافي الا ما قدوش كاع يشربوا لكم هاد الثومه، صراحه يقدروا يستعملوا الطريقه الاولى غير الزيت دافيه، حتى هي زوينه بزاف. ومن الاحسن انا كنفضل الثومه حيت كتكون واحد النتيجه اللي يعني سريعه دغيا. وكما كنعرفوا راه اي حاجه عطاها لنا الله سبحانه وتعالى الا كتكون فيها من فاعلين وصحتنا، يعني نتفاداو ديك المسائل ديال برا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش بلي جيم باش يوصل الفيديو للناس ويستافدوا الجميع. شكرا لكم على المتابعه.